السلام عليكم يا جماعة الخير، معكم عادل من قناة Infinite Game. اليوم رجعنا لكم بلعبة VJ The Longest Night. يا جماعة الخير اللي ما شاف الفيديو السابق يضغط هنا، فخلونا ما نطول بالكلام ونبدأ نموت. Okay يا جماعة، خلونا نضغط load game ونبدأ نلعب Vigil The Longest Night. في فيديو سابق يا اخوان نزلنا الى هذه المنطقة، نزلنا هنا، وهذه المنطقة يسمى بالمنطقة ال Secret Trail يا اخوان. نزلنا هنا وسيبنا هذا المكان، سيبنا عن هذا البومة يا اخوان، عند هذا البومة. فاليوم راح نكمل مكان اللي وصلنا فيه في اخر مرة، فاتوقع الطريق راح يكون هنا ال Secret Cave يا اخوان. وصلنا الحين الى ال Secret Cave، وهذا ويش؟ خلينا ننزل هذا. Okay، اها ال lift يا اخوان، هاي هو elevator. يا لحظة لحظة، بغى اروح هنا، لحظة، اتوقع في شيء هنا، في شيء مميز يا اخوان. بهذا الباب اتوقع في شيء مميز، فيحتاجنا نروح، فلازم نروح يا اخوان. ايوه، this door is locked. ارجوك يعني افتح لي باب، باغي اشوف ايش داخل، يعني فضوصه باغي افتح الباب اشوف ايش داخله. زين كيف هذا يعني يحتاج له مفتاحي ولا كيف؟ المهم ما علينا، ما علينا من هالسوالف، خلينا نروح. وابي شوى الكلب المصماري قاني قاني يا الزبانه يا الزبانه. ايوه تنزل عليه كذا بشكل مفاجئ، صار ما من صالحك. ايوه فخلونا نروح فوق. يا ساتر ايش هذا؟ حنكسر. اللي يعرف انه وابش ده المكرش، ايش سالفتك انت ودمانك يا اخ يا حبيبي؟ لحظة انا قانك، انا لا قانك، لكن بجيك بطريقة غير شرعية. لحظة لحظة، دور دور شوية، دور، عطني ظهرك، عطني الفأس. هذا لما تضربه يعق دمان يا اخوان. ايوه يتبرع بدمانه لما تضربه، ما شاء الله عليه، يتبرع بدمانه. يلا يلا okay. اوه ما واحد، ما اثنين، رقم اثنين. صفعني كيف، صفعني كيف، بموت انا بموت. اوف كان بيقتلني، كان بيقتلني الزريبه، الزريبه كان بيقتلني يا اخوان. يا اخوان شفتوا ايش هناك تحت؟ عندي ذا موليتوف، حصلت موليتوف. ذا الموليتوف صار يطلع نار، يعني قنبلة نارية. Okay يا اخوان اللي يشوف ايش تحت، ايوه لازم نشوف تحت قبل يا اخوان، لا تنزلوا كذاك. فذا الالعاب اذا نزلت كذاك تحت، يعني من دون ما تشوف تحت قصدي، عادي يطلع لك شيء كذاك يعني غير متوقعه. هذا ما داني، هذا الحيوان ما داني، هذا الزبال يوضح. هذا لما يضربك ياخذ تقريبا يقارب 50% من ال health، يعني لما يضربك انت تروح ملح يعني. Okay هنا ما في شيء، هنا ما فيش حاجة، فخلونا نروح هذا المكان. كيف يا اخوان انت وين ننزل؟ ننزل تحت ولا وين نروح؟ انا ما فهمت. نقرب ننزل هنا، بقرب انزل هنا. Okay لا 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 لحظة يا حبيبي، لحظة، ما قصدي انزل كذا، مالك مستعجل، ماشي مستعجل. اول شيء مفتاح cave key، حصلنا cave key يا اخوان. هذا ما هذا لا لا انتوا اثنين ما ينفع، 2 في 2 قصدي 2 في 1 ما ينفع. شوف يتبرع بدمان، يتبرع بدمانك، انا عندي دمان ما احتاج دمان. Okay تعال تعال يا زبالة، هذا الزبالة. لكن اذا لاحظتوا يا شباب ترى انا طورت سلاح، طورت سلاح، هذا الفأس طورته، فالحين صار قوي، يعني صار قوي. هذا ايه هذا؟ شوف شوف من اللي فوق هنا اللي متعلق. انت ما ملابس، انزل انزل انزل. ايوه خلاص مات مسكين، قتلته. خلاص هو من اول ميت يعني، لكن انا يعني خلصت عليه. طب نروح وين يا اخوان؟ هنا ما في ذاك المقبض. ايوه يقول يحتاج ذاك المقبض ماله، يحتاج ندور المقبض الحين. فاتوقع المقبض راح يكون تحت هنا في هذا المكان يا اخوان، عند ذا الكلب المسماري، وعند ويتبرع بالدمانه. يا زبال لا قد تسوي الحركات. هذا الكلب يا اخي ما تعرف كيف يعني، ما تفهم ايش يريد كذا، بس هوش ما تفهم ايش يريد. هذا ما له دمانه. نام نام حبيبي نام، خلاص نام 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 نام، وانت بعدك نام. انزل انزل انزل، ايوه تعال تحت تعال تحت، لا تصفع لا تصفع اقلك. ايوه عطني هذا اللي اعطيتني، broken drip bottle. okay يا حبيبي عندي سلاح حالك. لحظة لحظة لحظه، هدي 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 شوي، هدي يا حبيبي هدي، لا تضرب لا تضرب لا تضرب يا حبيبي، لا تضرب لما ضربك، لا تضرب لما ضربك. انت وش؟ مو سالفة هذا اللي متعلق، مو سالفتك مو سالفتك مو سالفتك انت. اشرح لي اشرح لي. حصلناه يا اخوان، حصلناه المقبض، حصلناه المقبض. فالحين اتوقع نرجع المكان اللي كنا فيه قبل شوية. ما نقدر نشيل هذا الفاس. Pale red one spoon slight nausea safe pill. هذا ايش من الادوية ان شاء الله. شكله دكتور، هذا دكتور شيء. إيه يا اخوان في شيء تحت، خلينا ننزل نقرب ننزل. كان في شيء تحت هنا، مخبين شيء تحت وما تقولوني. هذا ويش؟ هذا الدمان يا اخوان، هذا الدمان ترى ما يبشر بالخير. ذاك الدمان اللي كان طايح تحت هناك ما يبشر. انا اتوقع انه شيء راح نواجه شيء من الزعماء قدام. هذا professor no one can aid me in my work. وابش ما عقبه ترى. It's look like mixing pale red and crimson gives a better result, but I need to adjust the ratio. Perhaps I should give for now. Never mind. I'll find another place to different maybe people. Maybe the translation is wrong. okay هذا كان يحاول يعني يشرح لنا ان اسمه الوصفة الدواء ما ضابط عنده. okay فتحنا الباب يا اخوان، فتحنا الباب. لحظة قبل ما نروح هنا بغى اشوف ايش تحت، يمكن حاطين شيء يا اخوان. وامك من قاعد يصرخ؟ يا حبيبي لو رحت فوق كان احسن. هي بتصرخ ذي يا عم برو. لحظة يا يا زريبة، لحظة لحظة. هذه حتى هي تعقد دمان يا اخوان. انا بموت، انا ميت يا اخوان، انا ميت. هذه المرة يا اخوان راح نقتلها، هذه المرة راح نقتلها. صرخي صرخي طلعي العذاب على اساس انا اطلع منك العذاب. صرخي. okay تعالي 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 يا زبالة انت، تعالي تعالي تعالي. والله بتضربني بتضربني. كان شوي تضربني شوية بس. لما تصرخ تنزل الاحجار يا اخوان، لما تصرخ انا اموت، انا اموت لما تصرخ. okay تعالي تعالي تعالي، ابلع ابلع. بتضربني بتضربني يا اخي. انا ما فهمت لما تسوي هذه الحركة وش اسوي يعني، كيف اشرد؟ كيف اشرد ما فهمت. يا اخوان شردوا، بتضرب كذا، بتضرب تحت، اول ما تضرب تحت تروحوا لما ثاني وتبلع كم ضربه وتشرد. ايوه خليه اسمه يرجع، اسمه ذاك يرجع اللياقة. ترى هذا شيء مهم يا اخوان. بتضرب تحت، تبلع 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 تبلع، اشرد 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 اشرد. بتضرب كذا، بتضرب تحت، بتروحوا مرة ثانية، بتروحوا مرة ثانية يا اخوان. ابلع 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 وتشرد. تصرخ تصرخ يعني الاحجار، تصرخ يعني الاحجار يا اخوان. بتضرب تحت، okay بتروح مرة ثانية، ابلع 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 وتروحوا. okay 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 تعالي تعالي تعالي. بتجيب اولادها ظني، بتجيب اولادها. ايوه بتجيب اولادها بعقد سيوف. الاحجار الاحجار يا اخوان، الاحجار، ركزوا ركزوا، الاحجار عندنا الاحجار. okay okay جابت اولاد، جابت الاولاد، جابت الاولاد. هنا صعب، هنا صعب يا اخوان، هنا صعوبة، احجار واولاد. okay ابلع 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 ابلع. okay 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 full health full health. لا ما full health، انا كنت full health. لكن تبى تقتلني. انا ميت يا زريبة. هاي المرة راح نقتلها. بداية سيئة يا اخوان، بداية سيئة. Man، بداية سيئة يا اخوان، بداية. Come on come on، جابت الاطفال. مسخرة والله، مسخرة. تعالي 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 تعالي. والله ما ضربت شيء يا اخوان، ما ضربت شيء، ما ضربت شيء، ما مسيتها ابدا. لكن بنحاول يا اخوان، بنحاول. ما عندنا health لكن بنحاول. لحظات، خلينا نغير هذا عقل سكاكن. Okay نروح نروح نضرب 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 وشرد، نضرب نضرب وشرد، عقل سكاكين. Okay يا اخي هذا مسمى الحقار يا اخي، ما يخليك، ما يخليك تلعب زين، ما يخليك تلعب زين يا اخوان. بتضرب تحت، ايوه نروح نضرب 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 ونشرد، نروح نضرب ونشرد. Okay تبلع تبلع سكاكين، تبلع سكاكين تو، تبلع سكاكين، والحجر جالس يمردغني، الحجر جالس يمردغني. والله العظيم ما يصير هذا الحجر، هذا مسخرة، هذا الحجر يا اخوان مسخرة والله. انا ميت خلاص، ما عندي هذا قسمه، ما عندي امل، ما عندي امل يا اخوان، ما عندي والله، ما عندي، ما اعرف ايش اسوي. انا ما عندي لياقه يا اخوان. بعد جيب اولاد غيرهم، بعد جيب اولاد غيرهم وتزوع يا ساتر. انا بتعب بتعب. ما يصير يا اخي، ما يصير، ما يصير كذاك يا اخي، ما يصير. Okay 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 okay، ما بقى له شيء ترى، ما بقى له شيء. ابلع، ما بقى له شيء يا اخوان، ما بقى له شيء، ما بقى له شيء، ما بقى له شيء. قلت لكم يا اخوان ان بنقتل هذه المرة، قلت لكم ان بنقتلها هذه المرة. Thanks God. من هذه؟ هلا والله، هلا بالساحرة، هلا بالجنية. The ghost. Am I free? Please, you must take this and enter the graveyard, or more blood will flow. I hope my foolishness won't cause more tragedy. Tell me who did this to you? Oh, Graham. Oh, my beloved Graham. I hope you haven't done anything stupid. May the gods guide you. Okay. أهم شيء هذه يعني مسكينة شكلها تمردغت وماتت. Okay هذا هلا في الجنة we must. Okay هذه اذا كنت تتذكروا هذا ال keeper لاقيناه بداية اللعبة يا اخوان. Okay محتاجين سيف يا اخوان، محتاجين سيف، لان كما تشوف وصلنا مكان بعيد شوية فمحتاجين سيف. وين نروح هنا؟ ايش هذا السيف يا اخي؟ باخذ السيف انا، باخذ السلاح يعني. Okay كسرناه، شكلها وصلنا مكان منطقة جديدة اخوان. يا اخوان شكلها ايوه زين حصلنا، زين حصلنا هذا الشيء، زين حصلنا ذا البومة. وصلنا منطقة جديدة يا اخوان. خلونا نسيب اللعبة، واقول لكم لا تنسوا تضغطوا like و share والاشتراك، واذا كنتوا حابين اكمل هذه اللعبة اكتبوا لي في التعليقات. كان معكم عادل من قناتين فين Gaming، والتقانا في فيديو القادم. سلام.